تبيش ولادك ناجحين. بابور اللوح يدخل الكوكايين، كاين اللي يحبونا زاطلين، حابسين ماشي فايقين، وهما في عقولنا حاكمين، باش كيما موالفين نبقاو على حقوقنا ساكتين. غير تهناو رانا رايحين، وسمحوا لنا كي رانا عايشين. ما لازمش نكونوا متوحدين، لازم دايما متفرقين. مهم دايما الشعب شارب ماشي متقارب، على البالون يتضارب. لازم الحرب بين الشرق والغرب. مين خرجوا لنا البقري اللي حبت تخرب بين القبايل والعرب؟ ملي كنت دراري وطول عمري اللي ما متاتو لي كلون ديري، ما تبدلوش من صغري، صبرت وطالع دابي حتى الصبر عيا من صبري. خسارة عليك في بلاد ميكي، هذيك كيكي اللي شطحتونا، هبطتو من البلاد وحدنا خليتونا، رجعتونا نزغرتو ونفرحو غير كي ندو حقوقنا. خسارة عليك ما وكلتينيش الحوت واللحم معليش، بصح ما لحقتينيش البطاطا والطوماطيش. اللي يقتل الدراري الصغار ما تعدماش، en tout cas même لاباس بيا و riche، والله ما نقدر فيك نعيش. خسارة عليك في الفلوكة طلعتي لي bébé و même البنات، ما خليتيليش الحق في المنامات، طيحي بالرجال وتنكوراجي les femmelets. فيقي راكي هجرتي كامل الكفاءات. Pourtant اذا كاش نهار طاحت بيك c'est automatique، هادو اللي شدوا لك يديك وما يسمحوش فيك، بصح حسستيهم باللي هما خسارة فيك. مالا راني زعفان وخسارة عليك، وليت الصحراء نسيناه باللي existé راهو محقور. ارواحي تشوفي حالتك المخروبه في التشور، ما ولاتش بلاصة لا قرايه لا فن لا sport. في حومتي برك ندور ونافونسي غير للور، les rêves تاوعي c'est bon دفنتهم في قبور، كي الخبز اليابس نبوسهم ونحطهم قدام السور. طامع غير في كاش طريق لبلاد النور، بتقليعه في بابور من ال port. من الموت j'ai pas peur et j'ai pas tort parce que je suis déjà mort. يا حليل خاوتي اللي قابلوا البحر في الليل، واللي راهم en attente بزاف ماشي قليل. البلاد هي متقوبه والشعب منها راه يسيل. خسارة عليك قولي لهم دوكا انستينا هو الايادي الخارجية، شح دونالد ترامب من الرئاسة الامريكية، كل يوم في الليل يعيط يسقسي عليا، الو انستينا. قل لهم اللي تيجون بالكف قابلتيه والاستاذ ما قادرته، وليدك اللي خدمك في الجيش وما رحمته، pourtant عندك اللي تقطعوا رجله. الطالب بيطيب ويقرا حتى يشيب باش يولي طبيب، اخرتها شغل غريب تربحي له العيب. خوه البوليس اللي يصيب يقابلو بالضريب والترهيب، pourtant grève سلمية ماشي بالتخريب. ومن بعد تقولي له راكي خير من la Suède في الترتيب. كيفاش حبيتيه يمنك اللي يدير la chaîne باش يجيب شكاره حليب؟ مادام ضربتي ال futur طبيب تجيك الكوليرا والبوحمرون. En 2018 راني خايف فيك يخرجوا les zombies بالطاعون. خسارة عليك عايشين في ميزيريا، ما درناش سبيطار نديرو فيه الفحوصات الروتينية. بعد ساعة شتا داتنا لفينيس وغرقت العاصمة الذكية. من لو كان تسونامي ولا يصدموا الايادي الاجنبية غير بالحمايه المدنية، يقدروا يستعمرونا بالكوابس المائية. خسارة عليك la naissance la soutenance تاع la licence، ولادك في la souffrance ما بقات لهم حتى patience. Jamais تمدي لهم la chance، jamais ديري فيهم confiance. La question qui se pose وما عندهاش réponse، pourquoi jamais حسستيهم ب le sens de ta présence. خسارة عليك ماتوا رجال les rebelles والشهداء الابطال، ضحوا بالمال ودمهم سال كي الشلال باش جبنا الاستقلال، ماشي باش تخوفونا بصحافه spéciale تاع استبغال. مزية مهما طال الحال مازال اللي ماشي جايح ويسقسي شحال من واحد لازم يطير قبل l'entraîneur national. رجعتوني نتبع غير الجيحه والهبال، عايش مغبون وندير مسيره غير على البالون. الشعب مسكين تلفت له ما لقاش خيط يشد فيه، يسنى من يوتيوبر اكثر من الناس اللي حاكمه فيه. ايه حقا واذا كان جا نجح بفيديو لحق لك message بالزيكو تاع الخماج سيف ديرو l'image. ما تحبيش اللي قلبه عليك يتحرق وينطق ويقول كلمة الحق، تحبيه بالسيف يكون منافق، يشوف المنكر يوافق ويصفق. Puisque القانون فيك ما يطبق ويبقى كتيبة برك فوق ورق، السارق اللي كاسب بلا معرق راه يرقد ماشي مقلق. وبدكتوره لحقتيها لل stage الاخر تاع الحوت الازرق، مالا ما بقات له غير الهربه باش يبعث لكم رحمه ربي من الترك كابا. ايه الشح نهضروا حصلي بينا فيك تربينا وانتي خرجتينا وعلمتينا نكونوا libres ونقولوا كل شيء عادي. مالا ما نخليهاش في قلبي ونقولها لك في وجهك، انا والله ماني راضي. مادامني براني في بلادي راح نبقى النادي والشح مبرح. تحبي الصح وليدك ما تحبيش فرح وناجح، بصح البراني تحبيه رابح. مالا والله ماني مسامح، مادام لو كان جائزة نوبل نكون طامح. الوجوه الصحاح يقولوا لي راك تجياح، ماشي bizarre مادام عندك العقرب ولا اليف وناس ملاح. لازم نكونوا في وحده وطنية ونخلطوها ونديروا ثورة ثقافية وعلميه، بالستيلو والقرايه نحاربوا البونديه. وانتيا ما تعاونيناش، ما نسحقوكش، ما تدعميناش، بصح حاجة برك. ما تكسريناش. دوك ما عنديش problème، capable تكرهوني après شهور ولا عوام، يقولوا لكم هضر هاد الكلام على جال les j'aime. الشح عمروها ب les j'aime باش يبانوا الناس اللي عندهم نفس التخمام. لصقوا التيكيات، قولوا لهم ما دارش فيديو على الطوموبيلات ويحب المال. الشح المهم والله ما نعاون باش نسي الناس في l'essentiel. ومن الاخر اذا ربي يطول في العمر راح نبقى نهضر، وعمرك ما تقدر تنكر باللي وش نهضر هو كلمة الحق والواقع، ماشي المعيشة اللي تصوروها في المواقع. خسارة عليك.